لك؟ وتوصل لي عن طريق الواتساب، وهاي يعني اكون صريح على مود كلها اشوفها، واشوف القسم، اشوف قسم يعني حتى قسم من الامور اللي جاي تكتب واشوفها باطله، بس انا قبل البطولة عرفت شلون اتصرف. زين، عرفت. خلينا نكمل موضوع بلند. ما اتصل بعد، هو قطع خلاص، ما اتصل بلند. فاحنا قررنا كجهاز فني مع الكادر الطبي انه يابا هذا ممكن يعني ما يلحق، الوضع البدني ما يلحق. قررنا ابعاده وخلينا لاعب مكانه، مشت الامور. هو اكو ظروف، يعني انت مرات لاعب انت ما تجي تضغطني بطريقة، يعني انه مثلا عن طريق الجمهور او عن طريق الاعلام، انت ما تجي تضغطني بهذه الطريقة. انا اكبر من هذا الشيء كمدرب، لان انا ما دام اقود بلد مثل العراق. هو عمره صغير، معقولة بهال يعني ما اعرف، انا ما اعرف، هو انا اعتبره مثل ابني. يعني حتى هذه الطريقة اللي هو استخدمها، ممكن انا هواي لاعبين محليين موجودين سووا امور غير يعني منطقية مع الفريق وبعدتهم 3 اشهر. يعني مثلا عبد القادر اللي لعب اساسي، انا بالتصفيات ما اخذته. تعرف ليش ما اخذته؟ يوم واحد بربيل ما نزل على العشاء.